السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام من 58 ولاية، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. خلوكم تطلعوا شوية خوتي ونبدا نوريكم من جديد تاع اليوم. كاين بزاف جديد خوتي، يلا تطلعوا شوية خوتي ونبدا نوريكم من جديد تاع اليوم. دعمونا غير partage خوتي كيما العادة، الله يحفظكم، بارطاجونا الفيديو هذا le maximum. وخوتي مش abonnés في القناة، خرج القناة تاع اليوتيوب، دير abonner وفعلوا الجرس باش يلحقكم من جديد ثاني كاين في اليوتيوب. المهم خوتي الله يحفظكم، الله يحفظكم خوتي. الاسعار خوتي احنا اللي نمدوهم في ال live هما اخر سعر خوتي، ما تحرجوناش تجوا magasin تقولوا لنا نزيدوا نقصونا، parce que خوتي رانا نخدم معكم بالصرف يعني خوتي. و même في ال magasin تلقاو الخدامة يعني عنده في الميكرو في ال logiciel les prix يعني affichés خوتي، ما يقدرش ينقص لكم في ال prix. ال prix اللي نقولوه في ال live ولا في اللي نحطوه في المنشور هو اخر سعر خوتي. سمحونا الله يحفظكم، ماشي تحرجونا تقولوا زيدوا نقصونا، parce que والله يا خوتي رانا نتلاقاو احراج كبير بزاف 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 في النهار، يعني يدخلنا 1000 client دائما نبقاو نعاودوا ديك الهضرة. سمحونا خوتي، رانا نديروا ال possible ال possible باش ندير لكم les prix شابين خوتي. وها par exemple تلقاها في ها prix fixe تلقاوها في ال article. سمحونا خوتي الله غالب، والله غير رانا نديروا possible باش نعطيكم les prix شابين، مش تحرجونا parce que حنا نخدم معكم بالصرف خوتي. par exemple tapis ديالها نديروها في ال live 270,000، يجي واحد يقول لك حسبها لي 200,000، هي خالصة راس مالها فوق 200,000 بزاف. فهمتوني خوتي، سمحونا الله يحفظكم. المهم نداويكم. كاين خوتي هذه jeté fourrure 100,000، 100,000 للزوج، 100,000 للزوج. فيهم بزاف، فيهم ال blanc وفيهم ال noir، هذا معمرين خوتي. هذا واش داير السلطة tapis chambre، كاين بزاف خوتي. راك مسامة تخدم سومه ما شاء الله، الله يحفظك اختي cœur blanc، بارك الله فيك. هذا 100,000 للزوج، 100,000 للزوج، معمرين خوتي. Jeté fourrure معمرين 100,000 للزوج، 100,000 للزوج، 100,000 للزوج، 100,000 للزوج، 100,000 للزوج. سلام خويا حسين، سلام اختي شوشاوي، مرحبا بك اختي. بارطاجونا خوتي الفيديو هذا باش يحكم les clients تاعنا. وكاين خوتي الحاف هذو زوج الحاف وربع مخيط معمرين 520,000 خوتي، 520، 520,000. حسين ربي يعاونك خويا، الله يحفظك خويا سيدي علي، بارك الله فيك خويا. سلام على سلام على خالي خويا. ايه مخدوم من بريد خوتي، هذو مخيط معمرين ومخدوم من بريد. شوري لي ايوب الفصل ال deuxième تاعهم. مخدومين باليد ايه ومخيط معمرين خوتي. زوج الحاف وربع مخيط معمرين 520,000. وكاين خوتي تاع البصمة هذو مازالوا كاينين، ها هذو 550 اللي وريناهم في ال live اللي فات. واش من الساعة 3 وعشية واذا مازال pack عروس اختي فريدة؟ pack عروس خلاص اختي 7:30 ان شاء الله، mais pack العروس بالك 4 ان شاء الله يكون disponible. Mais حتى ولا كان سما هذا الاسبوع التالي تاع ال pack خوتي، parce que كاين بقات لنا كمية محدودة تاع السلعة تاعو جدا جدا، محدودة جدا جدا كما قال لك. ال couvre-lit دوكا خلاص لنا خوتي، يدخل ال couvre-lit نعاود نرجعوا ال pack، بصح كاين ما كاينش بزاف les packs خوتي. خميس اخر اجل تاع ال pack، ما نزيدش نعاودوا ال pack، غير ال pack جديد ان شاء الله. هذا زوج الحاف واربع مخايط 520 خوتي، مخدومين باليد، qualité شابه، حاجة شابه خوتي. يلا زيد tapis couloir تاع chambre، كاين اختي tapis couloir، دوك نوريكم اختي واحد les modèles دخلوا ثاني كاينه. هذه ال rose. يلا خوتي الله يستركم، دعمونا غير partage كيما العادة. يلا وكاين tapis هذه اللي هذه tapis شابه، هذه كي تجي magasin تلقاو ال prix تاعها. Tapis شباب هذا تاع tapis d'or تاع بلادنا خويا. يدخل couvre double face تاع 290، تاع 290 خلاص وصاي يدخلوا اختي. زيد اللي تجي double face تاع قلوب double face. ايوب وين راهي tapis couloir تاع 150 وسيتك عليا تخبيها لي نقز احلام. السمانه الجاية، السمانه الجاية ان شاء الله. الله يبارك ما شاء الله صاحبي، الله يحفظك اخويا سمير. كاين tapis entrée هذا، قول لي شوف موسى تاع الدوش كوزينه هذا شحال دارت؟ 80,000، 80,000 80,000. Tapis هذه cuisine تاع entrée تاع الباب الاخر 80,000. قول لي شوف les motifs تاعها ايوب. 80,000 ايوب، قول لي هنا خويا وحطها voilà. لا بعد شوية voilà هكاك 80,000. وشابه خشينه خوتي هذه importation مش locale. زين كيش ايوب فهم ريدها 280 كاين اختي oui، mais كاين نبقى لنا ال grenat وال rose، لا ال grenat وال gris وال noir. 80,000. وين محل؟ محلات خير الدين ولاية عين دفله اختي تاع 300 كاين disponible، مرحبا بك. بارطاجوا لنا خوتي الفيديو maximum الله يستركم، راكم فايت تواصلوا معنا على فيسبوك. زيد 80,000. سلام عليكم. توصيل أدرار، توصيل أدرار اختي بعثينا في la page، ممكن ما تكونش عندنا الاخرين بعثوا لك أدرار مش problème. 80,000. زيد هذه 80,000. زيد. Tapis grenouille شحال اختي؟ كي تجي magasin اختي، والله ما نقدر نقولوا ال prix تاعو. هذه ما راهش يبان الصورة مليح. اختي اللي مش يبان الصورة مليحه، كي نكوبو ال live تسقم la photo وعاودوا تفرجوا ال live. النت ناقصه. واش من ساعة تلقى اليوم pack تاع عروس اختي فريد؟ قلت لكم كاش خلاص اختي. كاين هذا tapis couloir، هذا شحال داير ايوب؟ 160. 160 الف. هذا tapis entrée، tapis couloir، 160 mille. زيد زيد ايوب بعد شوية خويا باش يبان لهم بها. هذا كبير. اذا كاين couette بيضاء تاع اسبانيا؟ كاين تاع ترك اختي، تاع اسبانيا خلاص من تدخل ان شاء الله. هذا 160. بارطاجونا الفيديو خوتي. pack عروسه مازال كاين؟ لا خلاص اختي ورده الريحان، خلاص pack العروس اختي. زين، 160 السلعة تاعو خلاص اختي. هذا 160 mille، 160 الف. زين، سلام سلام اختي. 160 mille هذا tapis couloir، هذا tapis entrée، وين نديرو يجي خوتي. 160. شحال في ايوب هذا métrage تاعو؟ هذا فيه كاتبينه. 50 على متر ونص. متر ونص على 50. 50 على زين. 50. يلا ادي غاد ايوب هذاك، نحي خويا هذاك. عبد الله شد لي خويا زيد. كاين l'ensemble هذا. كاين ensemble هذا، شحال دار هذا؟ L'ensemble 240. 240 mille. هذا يعني يجي واحدة كبيرة واحدة صغيره. زيد، deux pièces. هذا cuisine موسى، papier cuisine، خشينه هذه، خشينه وكبيره. هذه واحدة كبيرة بصح خشينه بزاف هذه وكبيره بزاف. زيد. وردة الريحان اختي، قلت لك خلاص ال pack اختي، خلاص ال pack اخت. زين، 240، 240 mille هذا. وهذه تاع الكوزينة يعني خشينه وكبيره، 240 mille. بارطاجونا الفيديو خوتي maximum، الله يستركم، دعونا غير partage. موزايك. شبه هذه اش tapis تاع كوزينه قال لي ايوب. اي اختي، قال لك ايوب tapis ال couloir السمانه الجاية. ماشي هذا اختي، هذا موديل جديد دخلوا غير اليوم. الزبيله حط عليها قداه. كنت جاي اليوم، خسارة وقتاش تعاودوا ديروا pack اختي؟ Pack بالك واحد شهرين ان شاء الله، ولا نعاود واحد اخر موديل جديد يعني. نديرو pack. Pack جديد ماشي هذا، parce que لازم نوفروا سلعته à l'avance، كاين فيه بزاف امورات خوتي. هذا 240 mille. زين. صغيره. Activé. كاينه صغيرة حسين كيما هي. هيا موسى باش ما يجيش فيديو طويل خويا. كاينه في الصغيره. كاينه الصغيرة تاعها كيما هي. في الصغيرة شحال دارت؟ 180. 180. 180 mille. فيها deux pièces. Deux pièces، ايه. زين زين، 180 mille. فيها بزاف ال motifs. هذه صغيرة تاعها. فيها بزاف مازال. فيها بزاف les motifs. هيا ايوب ما وجدتهمش. ايوب ايوب ما وجدتكمش كاع les motifs. ايوب عيالي ما وجدتكمش كاع les motifs. زين ايوب. يلا خوتي، دعمونا غير partage، بارطاجونا الفيديو maximum. اللي عجبته حاجة يدير غير capture d'écran باش نعقلوا عليها ويعرفوا العمال تاعنا واش راكم تحوسوا. زين. كاين l'ensemble salle de bain هذا. Ensemble salle de bain هذا في الخشين 3 pièces، هذا ب 170000. 170. ايه، وكاين الرخيص تاعو 170000. زين. انا قريت في 170000. زين، هذه تجي خشينه خوتي تاع salle de bain هذه. فيها 3 pièces. بارطاجونا غير الفيديو خوتي. إيه. زين، 170000. ربي يبارك، يهب والله يا حاضر اختي، مرحبا بك. زين. هذه وهذه كيف كيف، فرق هذه ما تجيش فيها الحاشية. هذه تاع 120. هذه 120. هذه ما تجيش فيها الحاشيه. شوف. تجي خفيفة عليها شوية وما تجيش فيها الحاشيه. هذه 120 mille. كتجي. Voilà. هذه تاع 120. المطرح تاع 950، كاين تاع 900، كاين تاع 950 اختي. كاين تاع 900، كاين تاع مليون. يفرقوا بيناتهم. وهذه تجي خشينه عليها. ماشي كاع كيف، ماشي كامل كيف كيف. شوف هذه وشوف هذه. ماشي تونين اختي، لا لا، محلات خير دي ولاية عين دفله اختي، ماشي عين دفله تاع تلمسان، عين دفله ولاية تاع عين دفله. شوف هذه كيف دايرة. هذه 120 mille وهذه 170000. زين نجي عندك، مرحبا بك اختي. هذه 170000. زين، وين 70000؟ هذه 700 مازالوا؟ Salle de bain 70000 اللي درناها 70000. كاينه. بارطاجونا فيديو خوتي. هذه تاع 120. هذه 120 mille، إيه. هذه ب 120000. Salle de bain 3 pièces 120000. هذه 120 mille، 120000. هذه تجي خفيفة عليها شوية. ثقة ايوب. هذه 120 mille، 120000. يلا دعمونا غير partage خوتي، الله يستركم. زين، هذه 120 mille. زين عاد دقه ensemble tapis ensemble هذا وريه لنا. هذا هذا هذا. C'est bon. Tapis rond. كاين tapis rond هذا. كاين tapis rond هذا دا 120 120 3D. يعني في المحلات سقسي عليه يوريهولك. خوتي اللي ما يعرفش كامل غير يدخل عندي في سقسي محلات خير الدين يعرفوهم، قولوا محلات خير الدين اللي جاي في كبار هم كاع يعرفوا المحل خوتي. Antidérapant. اي antidérapant rond، شحال فيها الوقت تاعها؟ 90 ولا عن 90؟ 90 على 90 90 على 90. ودير la couleur هي هاي. نجيب couverta، نجيبو couverta. زين وريت شوف descendu lit هذا، descendu lit هذا. وكاين شاف 50 هذا. كاين tapis chef هذا ب 190,000، tapis kitchen هذا تاع cuisine. كبير. 190,000 كبير، اي voilà. ايوا بري تشوف descendu lit هذا خويا شاف. من فضلك rideau تاع يكون شباب. كاين اختي، oui، tapis chambre 950 كاين اختي. كاين خاوتي descendu lit هذو دخل فيهم ال rose وال grenat وكامل، خلاصونا داهم les clients قبل ما نديرهم في ال live. هذا 3 pièces خاوتي بسومه شابه بزاف، هذه سومه شابه شابه، يعني كي تجوا ال magasin تلقاوها سومه شابه. 3 pièces، ثلاث قطع، قل من 200,000 ال prix تاعهم. كي تجوا ال magasin تشوفوا ال prix تاعهم شحال، prix choc خاوتي. L'essentiel بقاونا غير الباج دوكا mais يدخلوا ان شاء الله ال rose تاعهم وال grenat تاعهم، les couleurs تاعهم، ال gris، كاين بزاف موديل اللي فيهم. هذه بقات لنا حبه يعني، والله غير حبينا نوريكم في ال live، داهم les clients. ايوب باعهم، قلت له خليهم يوروا في ال live، باعهم ايوب. L'essentiel ما غادي ولا ما غادي ان شاء الله يدخلوا ان شاء الله. زين، وكاين tapis salle de bain هذا 70,000، هذا deux pièces 70,000. 70,000. اي activer شوي موسى الله يحفظك باش ما يجيش فيديو طويل. حطينا في les photos، oui، l'essentiel في les photos خوتي هذا في ال magasin، في la page. Importation. اه هذا لا، deux pièces مش trois pièces. Importation. Importation ماشي local، ايه، deux pièces importation 70,000 مجانا، 70,000. زين 70,000 70,000. كاين كونفيطه جديده. 70,000، c'est bon. Couverta فتحها لهم، ايوب فتح لها. خايتي كاينه couverture هذه parfumée، هذه تاع الترك، هذه اللي تجي في الكرتون، هذه دارت 480 480 الف خوتي، parfumée ايني شابه بزاف هذه. هذه خشينه خوتي، خشينه ومحفره خوتي. موسى ورينا غير ال couleur تاعهم، تتحمش ال couleur تاعهم الاخرين. كاين هذا motif. هذه نقصه في الهضرة يا ودي اختي، ايوب يوري نفس اللعب بزاف، ما نقدرش نلحق معاه، c'est pour ça راني نقصه في الهضره. هذو les couleurs تاعهم خوتي. كاين ال motif الاول. هذا motif c'est bon وريناه ايوب، نحي خويا. هاكا زيد زيد زيد. مازال هاك الباج. معليش. معليش ورينا الباج. هذه تجي في الكرتون خوتي، تركيه parfumée، هذه 480 480 الف. زيد شوري ال motif deuxième هذاك، نحي شو ايوب هذيك. Partagez لنا الفيديو الله يستركم. ايوب افتح افتح اخويا موسى، موسى افتح معاه صح اخويا. هذا parce que فيها les motifs بزاف على بالك، لازم نفتحوا كاع les motifs. هذه حبينا نصوروها ما كفناش الوقت. هذه شابه 480 هذه في ال uni descendu lit chambre. كاين اختي، c'est bon نحيها. موديل وحده. Motif. Motif هذاك وحده. هذه اللي فتحناها في ال rose، هذه في ال rose تاعها، هذه 480 خاوتي، تجي في الكرتون هذه، ما تجيش في l'emballage. Activer شويه، معليش موسى وريني شوي ال grenat هذيك خويا، وريني ال grenat. عندك ما تطبق اليوم ايوه. لا مو في طبق ايوب، المرة اللي تجي عندك ما تتعبش ايوب. هذه motif troisième، هذه محفره خوتي هاي. قل لي حنبوك وين حال في مستغانم؟ ماشي مستغانم خوتي، ماشي اخت مستغانم، محلات خير دي ولاية عين دفله، في عين دفله اختي، ماشي مستغانم. ال rose الله يبارك. Est-ce que مازال tapis descendu lit 550؟ كاين اختي، oui. دير لنا قرعه بالجوائز ان شاء الله اختي، ماشي مشكل، مش خسارة فيكم. هذه 480 اختي، 480، هذه تجي في الكرتونه. ناحية شو ايوب وري motif لا quatrième، هذا motif quatrième ماشي troisième. هذه تاع هذه شابه، هذه ما شفناهاش. هذه شابه ما فتحناهاش، جديده. هذه جديده ما فيها بزاف les couleurs. حطها شو ايوب موسى حطها، voilà هكذاك. هذه motif quatrième شابه شابه بزاف هذه، خشينه محفره parfumée 3D تركيه، voilà ماشي local هذه وماشي تاع la Chine. 480، c'est bon هذو les motifs. كاين ثم يقدروا لنا. Tapis لك حسيت عليه شحال اختي؟ Tapis كي تجي magasin تلقاي prix تاعو. هذه tapis صلايا. صلايه هذه 100 mille، 100000. هذه الصلايه وصلت. 100 mille هذه ال rose، هذه بزاف بنانيه هذه ال rose. كاين فيها قال لي حتى نربح لي كل توا. بليده زين، كاين ال noir تاعها، حاطينهم في les photos هذو. زين قرونا، c'est bon. هذه نوريو غير tapis هذه، c'est bon. وكاين خاوتي tapis هذه ensemble، هذه ensemble BW110 ثاني، السومه تاعها شابه بزاف خاوتي. هذه قل من 400 prix تاعها، فيها les couleurs. هذه قل من 400 prix تاعها، كي تجوا magasin سيو ال prix تاعها، ال prix تاعها شباب خاوتي تاع زواليه هذه. المهم هذا هو الجديد خوتي، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة خوتي. بارطاجونا الفيديو هذا le maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وخدة éponge، نسيناها نسيناها نسيناها. توكل خوتي. هذه مخده اللي هبلونا عليها، هذه تاع التعمار تاع l'éponge هذه، وفي الساتان، وهذه في الخشينه، هذه في الكبيرة 35 35000. كاين صغيرة 25 جبناج، هذه هبلونا عليها، هذه 35. هذه بزاف شابه وسقسونا قال لي client تاع التعمار، هذه تاع الصالو تاع التفريشه، راهي دخلت خوتي وكاين كمية معتبره كما حبيتوا قاعد تدوا منها 35 35000. يعطيكم الصحة خوتي، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.